السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهارده هقول أفضل 10 أفلام كرتون بالنسبة لي من وجهة نظري الشخصية، فممكن حضرتك تتعارض معايا وهطلب منك في الآخر تكتب قائمتك أنت في التعليقات عشان نشوف هنتفق مع بعض في كام فيلم. بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. هنجيبها من رقم 10 لرقم 1. بالنسبة للمركز العاشر هو حطيت فيلم كارز. كارز طبعا منه 3 أجزاء، جزء أول وتاني وتالت. حبيت كارز لأن هو يعتبر إيه، من البداية أنت بتشوف قصة عربية. طبعا أنت في عالم كله عربيات يعني، فأنت بتشوف قصة عربية مغرورة جدا، ويعني شايف نفسها ان هي احسن اعلى من الناس كلها، فبالتالي بيتعرض لموقف وبيروح في مكان هو ما يعرفش فيه حاجة، وبالتالي بيشوف الواقع يعني مع الناس عامل ازاي، وان الدنيا مش زي ما هو فاكر، وان كل حاجة تحت امره. لا، فعشان كده بدأ ان هو يتعلم ان هو يتواضع شوية، ويتعلم كذا حاجة خلال رحلته وخلته يتغير في الاخر. فقصة جميلة ومفيدة برضو. فحبيت فيلم كارز جدا، سواء الجزء الاول او الثاني او الثالث، وبالذات العربية اللي معاهم كمان اسمها ماتم، كان رائع بصراحة، حتى بالدبلجة العربي كان ممتاز. فكارز حطيته في رقم 10. نروح بعد كده للمركز التاسع وهو فيلم تانجلد، أو معروف بين العامية بفيلم روبنزل. روبنزل هي شخصية أو واحدة عندها شعر طويل جدا لونه أصفر، وهي في شعرها طبعا في ميزة إن هو زي نظام سحر في شعرها، فبيعالج اي جروح وبيعمل حاجات كتير بتعمل حاجات كتير بشعرها. فكانت مخطوفة في برج من واحدة شريرة كانت حبساها، وفي الاخر بتقابل واحد وبتهرب من البرج وبتقابل واحد، وبيمشوا في مغامرة طويلة طول الفيلم. فهيعجبكم طبعا، لو محدش سمعه انصح انه يتفرج عليه. واحد من ضمن الافلام اللي انا بحبها وناس كتير بتحبها، فحطيته في رقم 9. بعد كده نروح للمركز الثامن وهو فيلم طرزان. طرزان طبعا بيحكي قصة شخص بني آدم اتساب في غابة، والقرود والغوريلات هم اللي ربوه، فبالتالي طلع عارف لغة القرود والغوريلات وبدأ يتصرف زيهم. ولما جه ناس حقيقيين أشخاص بالغابة، فهو بدأ يتعامل معاهم ويكتشف، بدأ ان هو يكتشف ان هو مش من ضمن القرود، بدأ يكتشف ان هو انسان، وبدأ يتعامل مع البني ادمين، وقصة يعني ممتازة جدا. فمن ضمن الافلام اللي بحبها جدا فيلم طرزان، وكان لازم يكون موجود معايا في القائمة كأفضل 10 افلام كرتون. بعد كده نروح للمركز السابع وهو فيلم اب. اب بيحكي عن قصة واحد اسمه كارل. طبعا بعد ما زوجته توفت، هو كان وعدها ان هو يعيش معاها في على اعلى شلال في الامازون. طبعا فخد رحله طويله جدا، حط بلالين كتير فوق بيته، وحاول ان هو يطير بالبيت كله علشان يروح للشلال. فبيمشي في مغامره في غابات امريكا الجنوبيه، وبيقابل مستكشف اخر معاه كلاب وحاطط لهم طوق بيتكلموا. فهيحصل مغامرة جامدة جدا وشيقة، والفيلم ده بيتمتع برؤية بصرية رائعة بصراحة خلال المناظر اللي هتشوفها في خلال الرحلة. فالفيلم ده حلو وليه حاجتين: الجزء الأول بالنسبة للشباب الصغيرين هيستمتع بالرحلة البرية، أما بالنسبة للكبار هيستمتعوا بدرس كبير جدا، وهو إن مهما كان السن الأوان ما فاتش علشان تروح وتبدأ مغامرة جديدة. بعد كده نروح للمركز السادس وهو فيلم توي ستوري. طبعا توي ستوري معمول منه 4 أجزاء، أنا بفضل الجزء الثالث بصراحة، يعني ده أكتر واحد عندي بحبه. طبعا توي ستوري بيحكي عن قصة ألعاب إن هي بتتكلم مع بعضها بعيدا عن الإنسان، وبتحكي قصة وودي راعي البقر اللي شاف وقابل صحاب كتير من الألعاب، ومعاه طبعا صديقه باز، واللي نقل كتير من أطفال بيحبها، والأطفال دي سابته بسبب إن هم كبروا أو شافوا لعبة تانية أجدد منه.
فبيحكي قصة المعاناة بتاع إن حد يمشي ويسيب التاني من غير ما يبقى مستعد للوداع ده. وبنشوف رحلة طويلة مع الألعاب دي في الرجوع إلى صاحبها بعد ما تم التبرع ليهم لجمعية رعاية الأطفال بالغلط. فقصة جامدة جدا من توي ستوري. نروح بعد كده للتوب 5، ورقم 5 معانا هو فيلم راتاتوي. راتاتوي بيحكي عن فار اسمه ريمي، بيحب الطبخ جدا وعايش وسط القبيلة بتاعته. فهو مش عايز يكون فار زيهم يسرق الحاجة والأكل ويجري، هو عايز يكون يتبع هدفه وحاجته اللي هو بيحلم بيها. فيقابل في يوم من الأيام شخص اسمه لينجويني طبعا في باريس. لينجويني كان شغال متدرب في مطبخ، فبطريقة ما قدروا ان هم يوصلوا مع بعض لطريقة ان هم يطبخوا، لان الفار بيعرف يطبخ لكن لينجويني ما بيعرفش يطبخ. فالاثنين اشتركوا مع بعض ووجدوا طريقة ان هم يطبخوا مع بعض، وكملوا في قصتهم وتحديهم خلال الفيلم. فالفيلم بيقدم رسالة كبيرة، وهو ان بيقول دايما الفيلم في كذا جزء منه بيقول يمكن لأي حد ان هو يطبخ. فهم قصدهم يعني هنا في الفيلم بيتكلموا عن الطبخ، لكن رسالة عامة تماما. انت ممكن تشيل الطبخ وتحط اي حاجة تانية، ممكن لأي حد ان هو يعمل اي حاجة هو بيحلم بيها. فبيقدم رسالة قوية الفيلم ده، ومن ضمن الافلام اللي حبيتها جدا. بعد كده نروح للمركز الرابع، وهو فيلم علاء الدين. طبعا الملحمة الأسطورية اللي الناس كلها عارفاها أكيد. علاء الدين بيحكي قصة شخص كان حرامي وبيسرق الأكل والحاجات من السوق. فلقى في رحلته لقى مصباح سحري وطلع له جني، والجني بدأ إن هو ينفذ له الطلبات اللي هو بيحلم بيها. وبيقابل من غير ما يعرف الملكة بتاع أو الأميرة بتاع المملكة اللي هم فيها، وبتدور بينهم قصة حب كبيرة، وهنشوف مواجهات كبيرة ضد علاء الدين. طبعا معروف علاء الدين مع الجني والمصباح والبساط السحري بتاعه. فقصة رائعة جدا، من أفضل القصص اللي شفتها في تاريخ أفلام الكرتون عامة. فكان لازم يكون متواجد معايا في المركز الرابع. بعد كده نروح للتوب 3، ورقم 3 هو فيلم فايندينج نيمو أو البحث عن نيمو. البحث عن نيمو بيحكي قصة شخص أو سمكة، بيحكي قصة سمكة اسمها مارلين. مارلين بيحاول يلاقي ابنه نيمو اللي اتخطف من البشر وراح لمدينة سيدني في استراليا. فبيقابل في طريقه سمكة تانية اسمها دوري، وبيحاولوا هما الاثنين يقابلوا أو يجولوا في المحيطات علشان يلاقوا نيمو. طبعا بيقابلوا سلاحف بحرية، بيقابلوا قروش. فقصة كبيرة وطويلة ورحلة كبيرة لكن ممتعة جدا، وبتركز على المنطقة أو الجزء العائلي في القصة. فرحلة جميلة جدا. فايندينج نيمو واحد من أفضل الأفلام الكرتون بالنسبة لي، وطبعا ده يعني فيلم كلاسيك جدا. عملوا منه كمان فيلم اسمه فايندينج دوري، بس أكيد مش هيبقى أحسن من فايندينج نيمو. فكان لازم يكون متواجد معايا في القائمة. بعد كده نروح للمركز الثاني، وهو فيلم مونسترز إنك أو شركة المرعبين المحدودة. طبعا الفيلم ده كلاسيك جدا ومعروف جدا وسط الناس كلها. بيحكي قصة 2 أصحاب جدا، سوليفان ومعاه مايك وزاوسكي، اللي شغالين في شركة بتستخدم صراخ الأطفال لتوليد الطاقة. وبيقابلوا في قصتهم الطفلة بو اللي جاب بالغلط لعالمهم، وبيحاولوا انهم يرجعوها لعالمها بأمان. فبيكتشفوا في رحلتهم ان الأطفال أو البشر مش خطيرين جدا زي ما هم كانوا فاكرين، وبيحاولوا يغيروا نظام الشركة ككل. بدل ما هم يستغلوا صراخ الناس لتوليد الطاقة، يستغلوا توليد الطاقة في حاجة تانية. فبدون ما أحرق يعني في الفيلم، لكن فيلم جميل جدا وقصة رائعة ورحلة ممتعة جدا، من أفضل القصص اللي شفتها في تاريخ الكرتون بصراحة. عملوا بعد كده جزء ليه اسمه مونسترز يونيفرسيتي، بيحكوا القصة ما قبل مونسترز إنك. لكن طبعا مونسترز إنك يبقى أسطورة في تاريخ الكرتون.
بعد كده نروح للمركز الأول وأفضل فيلم كرتون بالنسبة لي، وهو فيلم ذا لاين كينج أو الأسد الملك. بيحكي قصة أسد صغير، شبل صغير اسمه سيمبا، اللي هيبقى ملك على الغابة، وهيمسك مكان أبوه مفاسا. لكن عمه سكار بيحلم بالسلطة وبيحلم بيه إنه يمسك العرش من غير طبعا ما يبص ليه مفاسا أو سيمبا. وهنشوف رحلة سيمبا وهو صغير لحد ما يكبر في خيانة من بعض الأشخاص في رحلة كبيرة، وهنشوفه هو من صغير لحد ما يكبر، لحد ما هنشوفه بيسترد عرشه ومكانه في المملكة. فرحلة ممتازة جدا وفيلم كلاسيكي جدا جدا، وصعب تلاقي حد ما اتفرجش على الفيلم ده. من طبعا الشخصيات اللي فيه ليه الأغاني الشهيرة جدا والموسيقى التصويرية الجميلة اللي الناس كلها فاكراها في الفيلم ده. فبالنسبة لي طبعا دي كانت أعز أو أحسن فترة لديزني، ودي كانت فترة التألق بتاعتها من خلال الفيلم ده. طبعا نزل سنة 1994 وملحمة أسطورية كبيرة جدا. ذا لاين كينج طبعا معروف إن هو اتعمل له فيلم أو إعادة للجرافيكس بجرافيكس أحدث قريب سنة 2019. فما كانش ناس حابة كده، يعني هو طبعا عملوا غيروا الجرافيكس بس، لكن اللي يبقى الفيلم القديم هو المسيطر والأسطورة وعمره ما هيتنسي. فكان صراحة ملحمة كبيرة جدا وقصة رائعة، وبالنسبة لي هو أفضل فيلم كرتون اتعمل في العالم. فدي كانت قائمتي لأفضل 10 أفلام كرتون. قولوا لي انتوا آرائكم في التعليقات وقائمتكم، ونشوف هنتشارك مع بعض في كذا فيلم ولا لا. ولو في افلام انا ما حطيتهاش ومن رايكم ان هي كانت تكون موجوده في القائمه اكتبوها لي. وبس ده كان كل اللي عندي في الفيديو النهارده. اشترك في القناه لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.